يعلم خفايانا ولا نلجأ اسم من يعلم خفايانا ولا نلجأ لغيره الكريم اللي عطانا افضل ما نحصي عددها العظيم الخالق الرزاق ساله واستجيله جل شانه خالق الانفس وبيدنه وعدها بعدها فز الخفوق اللي سمع نغمة بشيره وغنت الافراح والابيات يفخر من قصدها في رجوع اللي رجوع اهل الوطن خير وخيره ابو متعب متعب الاقدام والقمه صعدها مرحبا يا قائد الامه درا شبه الجزيره مرحبا بك يا ملكنا والبلد غنى سعدها مرحبا ترحب يا صنصداها كل ديرة مرحبا حيت يا حامد يا رك يا سندها أنت عون الشاهب اللي فاقد وجهة مسيرة وانت عون الأرملة واللي تنشد عن ولدها أنت أبو الطفل الصغير اللي ما يعلم وش مصيره تمسح دموعه ووقفتك معه كل شهدها وانت مادتك تغيث الشعب وتقود المسيرة وانت حلل الصعاب اللي كثيرة عقدها كلها اقوى فيك يا الشامخ معانيها بصيرة والنوايا الصافية منك طويلة عمدها يا ملكنا الحاكم العادل يا محمود السريرة يا كريم مد جودك زال على الأنفس نكدا كل شعبك يا طويل العمر فرحات هم كبيرة والمشاعر في غيابك تشتكي قلة جهدها الفرح في غيبتك محزون وعيونه ضريرة وعند طاري عودتك للدار سلمت من رمدها شعبك المخلص يحبك عايش عقبك بحيرة والسعودية على خبرك ولا تخلف وعدها.